ناخذ مثال. عندنا SR large متكون من بوابتين من نور جيت، منطينا تايمينج دايجرام بقيمة السيت والريسيت، ويفترض أن الحالة السابقة للكيو هي كانت 0. نريد نجد قيمة الأوتبوت للتايمينج دايجرام اللي معطينا إياه. قبل أن نبدأ بإيجاد قيمة الكيو لكل قيمة من قيم السيت والريسيت، خل لاحظ عمل ال SR large باستخدام بوابات النور. إذا السيت والريسيت اثنيناتهم 0 نفس الحالة السابقة للأوتبوت، ما يصير تغيير بالأوتبوت. إذا السيت قيمتها 1 والريسيت قيمته 0 الأوتبوت إيش راح تكون قيمته؟ راح تكون قيمته 1. إذا السيت قيمتها 0 والريسيت قيمتها 1 الأوتبوت إيش راح تكون قيمته؟ راح تكون قيمته 0. إذا الأس والأر اثنيناتهم قيمتهم 1 هاي الحالة ما نستخدمها، لأن هاي الحالة تخلي الكيو تساوي لنا الكيو كومبلمنت اثنيناتهم تخليهم قيمتهم 0، وهذه الحالة غير ممكنة. خل لاحظ الحل. الحالة السابقة للكيو 0. لما قيمة الأس 1 وقيمة الريسيت 0 من T1 إلى T2، لما عندنا الأس قيمته 1 والآر قيمته 0 الأوتبوت إيش قد قيمتها؟ قيمتها 1. نلاحظ من T2 إلى T3 قيمة السيت 0 قيمة الريسيت 0. إذا عندنا الآر والأس قيمتهم 0 الأوتبوت شلون راح يكون؟ نفس الحالة السابقة ما يتغير. الحالة السابقة ايش قد كانت قيمته؟ كانت قيمته 1. إذا نفس الحالة السابقة. من T3 إلى T4 قيمة الأس 0 قيمة الآر 1. إذا عدنا على الأس 0 وعلى الآر 1 الأوتبوت ايش قد قيمته؟ قيمته 0. إذا الكيو قيمتها 0. من T4 إلى T5 نلاحظ قيمة الأس 0 قيمة الآر 0. إذا عدنا 0 0 الأوتبوت ايش قد قيمته؟ هاي أول حالة 0 0 الأوتبوت ايش قد قيمته؟ نفس الحالة السابقة ما يتغير. 0 0 الحالة السابقة ايش قد كانت عندنا للأوتبوت؟ 0. إذا نفس الحالة السابقة قيمة الأوتبوت 0. نلاحظ من هذه الفترة إلى هذه الفترة قيمة السيت 0 قيمة الريسيت 1. إذا عدنا 0 قيمة السيت وقيمة الريسيت 1 الأوتبوت ايش قد تكون قيمته؟ تكون قيمته 0 ما تتغير. هذه الفترة 0 0 قيمة السيت والريسيت نفس الحالة السابقة. الحالة السابقة 0 إذن تكون قيمته 0. نلاحظ بعد التي 6 ايش قد كانت قيمة الأوتبوت اعتمادا على السيت والريسيت. السيت ايش قد عندنا قيمتها؟ قيمتها 1. الريسيت ايش قد قيمتها؟ قيمتها 0. إذا عندنا السيت قيمتها 1 والريسيت قيمتها
صفر الاوتبوت ايش قد تكون قيمته؟ اوتبوت تكون قيمته 1. نلاحظ بهاي الفترة الزمنية قيمة السيت اللي هي الاس 0 وقيمة الار 0 0 0. الاوتبوت ايش قد تكون قيمته؟ الاوتبوت تكون قيمته نفس القيمة السابقة. القيمة السابقة ايش قد كانت؟ كانت 1. إذا نفس القيمة السابقة راح تكون قيمته 1.